ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا كنا اتكلمنا في المحاضرات اللي فاتت عن بدأنا في يونت 2، أخدنا سب يونت 1 وسب يونت 2 وسب يونت 1 اتكلمنا فيها عن الأكونت ريسيفبل. عرفنا مين هم الريسيفبل، إن هم طبعا من نشاط الشركة الرئيسي. بعد كده عرفنا ازاي بنعرض الأكونت ريسيفبل في الميزانية، سواء جزء current أو جزء من current. وعرفنا بعد كده ايه هي allowance for credit losses، ان انا وقت ما ابيع لازم اسجل طبقا لمبدأ الماتشنج برنسبل، لازم اسجل allowance for credit losses ولازم اسجل sales return allowance بتاعها برضه. بعد كده اتكلمنا عن موضوع ازاي احسب allowance for credit losses. قلنا في طريقتين، عن طريق income statement approach اللي هي percentage of sales credit sales، وعرفنا البالانس شيت approach اللي هي عن طريق النسبة برضو من الاكونت receivable. تمام. بعد كده اتكلمنا عن الانفنتوري fundamentals، ازاي انا بحسب التكلفة للمخزون لما بشتريه. قلنا ان احنا بناخد consideration المقابل المادي plus any import duties او non recoverable taxes عشان نجيب الكوست بتاعته. عرفت ان انا لازم لما اجي اعمل جارد لازم اخد في حسباني البضاعة الامانة اللي هي consignment goods، واخد في حسباني الجودز ان ترانزيت اللي هي البضاعة بالطريق. بضاعة الطريق كنا اتكلمنا عن جزئين فيها، سواء اذا كانت فوب ديستنيشن او الفوب شيبينج بوينت. الفوب شيبينج بوينت يعني مجرد ما السيلر طلع البضاعة حطها في مكان اللي هي هتتشحن منه، كده الريسك والريورد انتقلت للباير. الفوب ديستنيشن لازم لما السيلر يوصلها له في المكان اللي هو عايزها، كده الريسك والريورد بيت ضمن المشتري. طيب النهارده احنا جايين ناخد ايه؟ جايين ناخد sub unit 3 من unit 2 inventory cost flow methods، يعني ازاي هشوف التكلفة تدفق التكلفة، طرق التدفق بتاعها ازاي. تمام. طيب بقول لك ايه هنا؟ بقول لك specific identification method. طيب قبل ما نبدأ كده، احنا عندنا 4 طرق للcost flow method. تمام. أول واحدة فيهم اللي هي specific identification method، تاني واحدة اللي هي الافريج ميثود، تالت واحدة الفايفو، ورابع واحدة اللايفو. تمام. طيب specific identification method يعني حاجة معروفة عندك، حاجة انت عارف الكوست بتاعها، بناء على الكوست اللي انت عارفه ده هتبتدي ايه؟ تبيعها. تمام. طيب هنقول ايه؟ هنقول specific identification require determining which specific item are sold and therefore reflects the actual physical flow of goods. يعني زي ما احنا قلنا ان احنا نشوف ايه الاصناف اللي بالفعل تم بيعها، واللي بالتالي هتعكس لي الاكتشوال فيزيكال فلو، يعني التكلفة بتاعت الايتم اللي طلعت دي تكلفتها مثلا 10، انا مشتريها بتكلفتها 10، خلاص لما اطلعها عندي كوستها 10. تمام. مفيش فصال ومفيش ايه، مفيش جدال في الموضوع ده. طيب يبقى this system is appropriate لان هو specific identification method. هو appropriate ليه بقى؟ للitems that are not ordinarily interchangeable، يعني هو كويس ليه؟ للأصناف أو للأيتمات اللي هي ليست قابلة للتبديل. ما ينفعش أبدل حاجة بحاجة، لأن دي ليها كوست وليها كوست أنا عارفه specific محدد. تمام. items that are segregated for a specific project. نفس الكلام، أنت النهاردة عندك بروجكت معين محدد للبروجكت ده الأيتمات دي تكلفتها أنت عارفها، فبالتالي بقيتها specific identification محددة not interchangeable غير قابلة للتبديل. طيب blocks of investment securities or special inventory items such as automobile or heavy equipment. نفس الكلام هنا بيقول لك ايه؟ لو انت عندك special inventory items، لو انت شركة سيارات خلاص انت عارف السيارة دي كوست عليك عامل كام. لو انت شركة مثلا heavy equipment عارف الكوست بتاعها بكام، فهي specific identification عشان كده. تمام. any item that has a serial number on it
is a candidate for the specific identification method. كمان لو انت عندك ايتمات عليها serial number يبقى الايتمات دي هي ايه؟ هي specific identification method بتعمل لها الكوست فلو بتاعها عن طريق ال specific identification method. تمام. However, it requires detailed records and may not be feasible or cost effective. بيقول لك هي في الحالة دي بتحتاج ايه؟ بتحتاج تفاصيل للتسجيل، يعني تفاصيل كتير عشان تسجل، لأن أنت لما بتيجي بتشوف كل ايتم بتشوف كوسته كام، فأنت بالتالي عندك ايه؟ عندك detail records، وهي في الحالة دي ليست ممكنة وليست فعالة من حيث ايه؟ من حيث التكلفة بتاعتها. طيب when the inventory item purchased or produced are identical and interchangeable، يعني لو أنا ابتديت بقى إيه أصنع مخزون أو بشتري وبصنع أيتمات معروفة identical وinterchangeable قابلة للتبديل، يبقى ال specific identification is not appropriate. ليه؟ لأن خلاص أنا بقيت الأيتمز اللي عندي دي أقدر أبدلها ببعض وهي معروفة بالنسبة لي. تمام. In such circumstances, several assumptions about the flow of cost, such as average FIFO or LIFO, may be appropriate for measurement of periodic income. بيقول لك هنا لو أنت ابتديت تصنع وتشتري أيتمات معروفة وقابلة للتبديل، فأنت ال specific identification method مش مناسبة ليك. ليه؟ لأن في الحالة دي أنت بقى عندك كذا افتراضية إن أنت تعمل الكوست فلو بتاعها، زي افتراضية إيه؟ الافريج واللايف والفايفو، هنشوفهم برضو بعدين. هما دول هيكونوا appropriate مناسبين ليك إن أنت تعمل إيه؟ the measurement of periodic income، عشان تشوف إيه الانكم بتاع الفترة وتبتدي تعمل الكوست بتاعته. The method selected should be the one that, under the circumstances, most clearly reflects periodic income. بيقول لك إيه الكلام ده؟ يعني مثلا النهاردة أنا مصنع إجبان، تمام؟ مصنع الإجبان ده عنده طبعا يعني لبن وحاجات زي كده بيصنع منها الجبنة. تمام. هل ينفع هو يستعمل طريقة اللايفو؟ ما ينفعش يستعمل اللايفو. ليه؟ لأن اللايفو اللاست إن فيرست أوت، يعني اللي دخلك آخر حاجة هو اللي تطلعه الأول، فأنت كده عندك بضاعة موجودة في الأول في المخزون أو في الستوك هتكون اكسباير، فهي دي غير مناسبة للسيركمستانسز اللي عندك. فهو بيقول لك إيه؟ بيقول لك استعمل لي طريقة من التلاتة دول في حالة إن أنت عرفت الأيتمات دول not specific identification. تمام. شوف لي طريقة من التلاتة دول بناء على السيركمستانسز اللي عندك، ولازم تكون بتعكس ايه؟ بتعكس طبيعة ايه؟ البريودك انكم. يعني لو انت بتبيع اشبان لازم تستعمل الفايف والفيرست ان فيرست اوت، يعني اللي دخلك الاول هو اللي طلع الاول عشان ما يكونش ايه؟ عشان ما يكونش اكسباير. تمام. طيب دلوقتي هناخد الافريج ميثود. الافريج ميثود the average method assumes that goods are indistinguishable. تمام. يعني الايتمز دي مميزة and are therefore بالتالي measured at an average of cost incurred. يعني تبتدي تحسبها بايه؟ بالكوست incurred. زي ما قلنا لو انت عندك الايتمات بيت معروفة identical and interchangeable هتبتدي تعمل حاجة من التلاتة، هو دي حاجة من التلاتة اللي هو قالك عليهم فوق. هتشوف الافريج ميثود. الافريج ميثود بتفترض ان انت البضاعة اللي عندك indistinguishable يعني مميزة، وبالتالي قياسها هيكون عن طريق الافريج كوست. طيب the average may be calculated in the periodic basis or as each additional purchase occur perpetual. احنا قلنا ايه؟ قلنا في المحاضرة اللي فاتت أخدنا ال perpetual accounting inventory system وال periodic accounting inventory system. قلنا إن ال periodic هو بنهاية كل فترة، ال perpetual إن أنت كل ما بتشتري وكل ما بتبيع بتسجل ايه؟ بتسجل المخزون ال cost of goods sold بيكون عندك update. تمام. هنبتدي نشوف بقى نفصل الافريج دي لحاجتين، الموفينج افريج والويتد افريج. الموفينج افريج بتستعمله فين؟ بنستعمله اندر perpetual اللي هو كل ما بتبيع كل ما بتسجل، كل ما بتشتري بتسجل برضه وهكذا. تمام.
it require determination of a new، يعني هو بيقول لك ايه، هتجيب السعر الجديد المتوسط، السعر الجديد كوسته بكام بعد كل عملية شراء. كل ما تشتري كل ما بتسجل ايه الكوست الجديد، والكوست اللي انت جبتها جديد دي هتكون every sale until the next purchase. يعني النهارده انت معاك ending inventory مثلا كوست $، هتيجي تشتري الكوست هتتغير. الكوست الجديد ده اللي هو بيطلع لك للمخزون هيفضل ماشي معاك لكل عملية بيع لحد النكست بيرتشيز. طبعا ده اللي احنا هنشوفه ايه دلوقتي تحت. تمام. طيب خلينا نشوف المثال. بيقول لك example 2-5 moving average method، اللي هي من ضمن الافريج ميثود نفسها تنشق الحاجتين moving average والweighted average. تمام. هنا عندي مثال بيقول لك ايه المثال ده. بيقول لك the following data relate to entity A year 1 activities. تمام. طيب خلينا احنا ايه ناخد هنا، ناخد الديت transaction number of units هنا نخليها الكوست total purchase أو cost على حسب ما أنا هشتري أو أبيع. تمام. هنا عندي ال quantity أو ال on hand، هنا هو ال total cost، وهنا per unit أو ده اللي أنا عايز أجيبه اللي هو average cost per unit. تمام. طيب خلينا نحط التواريخ 1/1 1/3 1/4 1/6. أوكي. 1/1 1/3 1/6 1/4 1/6 1/10. تمام. أول ترانزاكشن عندي عملية اللي هي ايه البيجيننج بالانس. أنا كان عندي كام هنا في المثال beginning؟ عندي أول حاجة 100 وحدة. كوست الوحدة بكام؟ كانوا ب20. يبقى عندي التوتال بكام؟ توتال كوست equal 100 multiply by 20. يبقى توتال الكوست بكام؟ ب2000. ودي كده أخليها علامة $. تمام. يبقى أنا النهاردة عندي opening balance 100، كوستها كان ب20، توتال كوست بتاعها دلوقتي ب2000. يبقى أنا الأفريج بكام؟ يبقى أنا عندي الون هاند نفسه، يبقى أنا الأفريج دي divide by 20. تمام. جيت أنا عملت مشتريات purchase، عملت 20 وحدة، سعر الشراء بتاعها 32. توتال purchase بتاعها بكام؟ اوكي توتال purchase عندي multiply by 32 640 $.
بقى عندي كام؟ عندي 100 بلس 20 ده لون هاندل ستوك اللي عندي. طيب توتال كوست ايكوال بلس 640 يبقى الافريج كام؟ 22. ده اللي هو كان بيتكلم لك عليه، بيقول لك ان انت كل ما هتشتري كل ما الويتد افريج هتتغير. اهي new weighted average inventory cost after each purchase، والكوست دي انت هتستعملها لكل عملية سيل لحد ايه؟ لحد النكست purchase. طب خلينا ناخد الكلام ده بالأمثلة. دلوقتي هو قال لك في عندك عملية سيل في 1/4 ب70 يونت، يبقى انت هنا عندك سيل ل70 يونت. هتستعمل ايه بقى؟ هقول لك هتستعمل السعر الجديد النيو ويتد افريج لكل عملية سيل. تمام، يبقى انت هنا السعر بعت بكام؟ ب1540. عندك المتبقي بكام؟ ب50 يونت. كوستهم كام؟ ب1100. يبقى الويتد افريج نفسه ده اللي هو بيحكي عليه. تمام، هنا الويتد افريج نفسه 22. طيب جينا خدنا عملية بيرتشيز تانية. في كل عملية بيرتشيز كل الكوستم هتتغير. اشترى بكام؟ اشترى 30 حبة، سعرهم 14 لليونت. كوستهم بكام؟ 420. بيبقى معاك 80 حبة افيلابل. كوست الأون هاند كله الكوست 1520. يبقى الأفريج بكام؟ ب19. تمام، أهو شفت قالك إيه؟ قالك في كل عملية شراء هتتغير، وهيفضل معاك السعر ده ماشي لحد ما إيه؟ لحد ما تعمل السيل كله. هنا عندي سيل ب40، هستعمل فيه السعر اللي هو كان جديد معاه اللي هو 19 $. يبقى أنا كده عندي 760. بقى عندي 120 حبة. سوري دي لازم تكون ماينس، دي ماينس 40. أنا عندي هنا الكلوزنج ستوك ب760 نفس إيه؟ نفس السعر. يبقى أنا هنا في الحتة دي كده حصل معايا إيه؟ الاختلاف. إن أنا لما كل ما أشتري هيبقى معايا البرايس معايا زي ما هو. اشتريت بالبرايس زي ما هو، استعملته في عملية البيع زي ما هو. جيت لما اشتريت بقى السعر اتغير، بدل ما كان 22 بقى 19. استعملته في عملية البيع لحد النكست بيرتشيز برضو. فانت لما تيجي هنا تشتري تاني هتلاقي السعر ايه؟ السعر اتغير معاك. تمام، ده اللي هو بيقول لك عليه. طيب خلينا احنا النهارده ناخد ايه؟ خلينا بس نعمل كده النسق ونشوف احنا وصلنا لايه. اوكي، طبعا احنا شغالين في طريقة الافريج ميثود اللي هي طريقة moving forward، بستعملها مع ال perpetual inventory accounting system. تمام، تمام كده يا شباب. احنا حاليا شغالين فين؟
شغالين في طريقة البريبتشوال. قلنا إن أنا كل ما هشتري هيكون الكوست هيتغير، بدل ما كان 20 بقى ب22، هيفضل معايا ثابت لحد ما أبيع. كل عملية بيع هتكون بنفس الكوست ب22 لحد ما اشتري. لما اشتري جديد الافريج كوست هتتغير. تمام. يبقى أنا دلوقتي في المعادلة بتاعتي اللي أنا عارفها. تمام. لو حبيت أطبق المعادلة اللي أنا عارفها بقول إيه؟ بقول الأوبننج بالانس. تمام. أو البيجننج عندي ب2000. تمام كده. طيب purchases equal plus 420 minus ending inventory minus 760. ده اللي ايه؟ ده ال cost of goods sold. cost of goods sold. تمام. يبقى ال beginning ده اللي أنا كنت جايبه اللي هي ال2000. تمام. ال purchase من الشراء، هنا كان الشراء ب640 420. الending inventory اللي هو 760 67. cost of goods sold اللي هي دي plus 760 2300 زي ما احنا جبناها. فانت كده عرفت تحسب lending inventory والcost of goods sold بالمعادلة وطريقة البريبتشوال للmoving forward. تمام. ده اللي احنا قلناه. beginning inventory plus purchases minus ending يديلك cost of goods sold. دلوقتي هناخد الطريقة التانية اللي هي weighted average method، اللي هي من ضمن أو منشقة من average method. بيقولك weighted average method is used under the periodic في حالة periodic inventory accounting system. لو أنت بتعمل periodic inventory accounting system the average cost is determined only at the end of the period. يبقى لازم في نهاية الفترة تبتدي تشوف الإيه؟ average cost. The weighted average cost per unit is used to determine the ending inventory and the cost of goods sold. يبقى أنا قلت weighted average periodic، والperiodic بنهاية كل فترة بعرف أطلع إيه؟ average cost، average cost هتجيب منها ending inventory cost of goods sold. هتتحسب إزاي بقى؟ هتتحسب إن أنت هتقول cost of beginning inventory $, plus cost of purchases during the period $, units in beginning inventory plus units of number of units purchased during the period. دي المعادلة. تمام. طيب عشان بس نعرف احنا ماشيين ايه، احنا دلوقتي خدنا الطريقة الأولى، دلوقتي هناخد الطريقة التانية اللي هي برضو average method، بس بدل moving forward هتبقى weighted average طبقا لنظام periodic inventory accounting system. عرفت إن أنا هجيب إزاي الحسبة. بقول هنا الحسبة أهي، دي اسمها weighted average هتساوي إيه؟ equals أوكي قلت beginning inventory طبعا dollars، يعني أنا لو عايز أحسب التكلفة هجيب dollars divide by quantities عشان أعرف أجيب ال average cost per unit. يبقى plus purchases
برضو نفس الفكرة دولارز، مقسوم على ايه؟ مقسوم على number of units للbeginning inventory plus number of units purchased. يبقى لو أنا خدت هنا من المعادلة دي، المعادلة هنا بقول ايه equal البيجيننج عندي ب2000 تمام بلس purchases بكام؟ لو خدناها من هنا 640 بلس 420 على ال quantities اللي هي beginning plus quantities purchased 20 plus 30 تمام. لو جيت أنا أخدت القسمة بتاعت دي على دي ساين دولار equal divide by 20.4 سنت، ده اللي هو جابهولك هنا. طيب خلينا ناخد الحسبة اللي احنا عايزين نعملها برضو. فأنا هنا عندي نفس الفكرة، عندي البيجيننج لو هو بيفترض إن ده نفس المثال يعني جاب لك نفس الداتا، فأنت هنا عندك البيجيننج نفسه، البيرشيزز نفسها. أنت مشكلتك كلها في الانفنتوري، في الاندنج انفنتوري. اندنج انفنتوري أنت عندك 40 multiply by ال 20.40 سنت، يبقى دي بالماينس عشان ده ending inventory. أنا بستعمل معادلة، يبقى أنت عندك الكوست اوف جود سولد 2244 تمام. يبقى أنت كده بكل بساطة الموضوع سهل مفهوش أي مشاكل. طيب خلينا كده نراجع معاكم بسرعة. احنا خدنا ايه؟ خدنا السبيسيفيك identification. specific identification إن أنت الايتمز اللي انت بتبيعها معروفة وكوستها معروف، وبتفترض لك ان انت actual physical flow of goods هي ايتمات not interchangeable غير قابلة للتبديل، لأن الكوست كل واحدة معروفة هي معمول لها segregation للسبيسيفيك بروجكت. واوتوموبايلز والهيفي اكيوبمنت ده المثال الشهير ليهم تمام. اي ايتمز ليها سيريال نمبر هي specific identification. specific identification هي accurate method عشان ان هي ايه بتعرف لك كل ايتم المخزون. بس في الحالة دي هي الريكورد بتاعها تفصيلي كتير، لأن أنت كل ما بتشتري بتسجل بنفس الكوست، وكل ما تبيع بنفس الكوست، فأنت عاوز تسجيل كتير وعندك إن هي غير ممكنة وكوست effective. قلنا لو أنت مش هتستعمل طريقة specific identification، لأن أنت هتبتدي تصنع وتبيع، تبتدي تصنع وتشتري أصناف identical و interchangeable. ففي الحالة دي مش هتستعمل specific identification. في الحالة دي أنت هتبتدي تشوف average FIFO LIFO، أي طريقة من دول بناء على circumstances اللي عندك. وقلنا أشهر مثال ليه هو موضوع شركة الأجبان، لازم تستعمل الفايفو بناء على إن هي شركة أجبان وهتبتدي إيه تثبت الريفينيو بتاعها. خدنا طريقة الأفريج، قلنا إن الأصناف indistinguishable أصناف مميزة تقدر تقيس الكوست أو الأفريج كوست بتاعتها، وهتحسبها عن طريق البريدك أو perpetual. الموفينج افريج ميثود هتكون perpetual، والويتد افريج هتكون periodic. البريبيتشوال اللي هي الموفينج فورورد هتستعمل الكوست الجديد لكل عملية شراء، وهيفضل الكوست ده ماشي معاك لكل عملية بيع لحد
عملية الشراء التالية. أخدنا المثال ده وحليناه هنا تمام بالتفصيل. عرفنا إن أنت كان عندك أوبننج 2000، جيت اشتريت 640 اللي هم كانوا 20 في 32، بقيت الكوست عندك 2000 بلس 640، اتغيرت الافريج كوست. ليه؟ لأن أنت خدت 2640 على 120، جيت أنت بعت فتستعمل نفس 22، بعد كده جيت اشتريت هنا بقى راح السعر اتغير، بدل من 22 نزل ل19، لأن أنت قلنا هتاخد السعر الجديد لكل عملية سيل لحد النكست بيرتشيز. تمام. جبنا عن طريقها الكوست اوف جود سولد والمشتريات والاندنج انفنتوري، وحسبنا الكوست اوف جودز سولد. جينا خدنا الويتد افريج، قلنا ان هي بتاخد البيجيننج انفنتوري بلس البرشيزز دولار اللي هي 3060 مقسوم على المشتريات بلس البيجيننج، هتديلك ايه؟ هتديلك الويتد افريج. تقدر تجيب منه الاندنج انفنتوري اللي هو كان 40 يونت في 20.4، وبالتالي تقدر تحسب الكوست اوف جود سولد في نهاية كل فترة. كده احنا نكون خلصنا معاكم أول جزئية من الكوست فلو بتاعت الانفنتوري. فاضل لنا هيكون FIFO first in first out واللاست in first out. إن شاء الله ناخدهم معاكم في المحاضرة الجاية، وبعد كده نبتدي نحل الأسئلة عن sub unit 3 من unit 2. إن شاء الله أشوفكم على خير في المحاضرة الجاية ومكملين معاكم إن شاء الله، وبالتوفيق لكم جميعا. السلام عليكم.